يسعد أوقاتكم كل خير يا رب، إن شاء الله تكونوا بخير وبصحة وبعافية جميعا. كل عام وأنتم بألف خير، إن شاء الله بنعاد عليكم وعلى أحبابكم وأصحابكم بالخير والسعادة واليمن والبركات يا رب. هذا الفيديو صورنا من يومين، كنا رايحين على الحديقة، بس للأسف أنا كان في مقدمة للفيديو لكن للأسف انحذفت وما عرفت كيف بدي أرجعها، لذلك اضطريت أدخل صوتي هون. وهلأ بتمنى لكم مشاهدة ممتعة وابقوا مع الفيديو لأنه عشان ما يطلع هيك شقف كبيرة بقلب الكباب. صاروا تمام تمام تمام. هدول بقدونساتنا نعمناهم. وهاو لحماتنا نخفقهم ونحط لهم البهارات اللازمة. ما شاء الله اللحمة ظريفة. نحط هاي اللحمة. ما عم شوش برك، عم تعملوا لنا شوش برك؟ لا والله ما عم نعمل لك شوش برك. بسم الله. لون هالبقدونس ما شاء الله وريحته من جد، أول مرة يعني بنشتري بقدونس هيك وماله ريحة هالزنخ. ايه بكفوا. نحط هون تشكيلتنا للبهارات. هيدي بابريكا، وهيدي زنجبيل. أين الفلفل؟ هذا هاد هانو كتير أسود. هاي الملوحة. هلا أثر البصل؟ البصل شو؟ عطستي؟ هاي ملح بكفي. هذا أسود. لا خلص بكفي، نفس الطعمة، نفس الطعمة ما كتير بتفرق. خلص. ايه حطيت ايه. هاي خلصنا تتبيلتهم. نغلفهم ونضبهم. قررنا نعمل صينية حلو ناخدها معنا بعد الغداء. الواحد بيتحلى، خاصة بالجنينة والحديقة، بيشتهي الأكل الواحد، تصير تنفتح قريحته وببلش شو بده ياكل وشو بده يشرب. هذا جوز الهند. حطهم كله، ما راح اعيرهم كسرين، نقلل الطحين. مضروب. عشان ما نخربط فيه. نص كاسة سكر لأنه بدنا نحط قطر. نص فانيليا وبيكنج باودر. يا لطيف على الشوب. هلا هون بالبيت ورح نطلع من جلدنا. كيف هلا برا؟ درجات الحرارة كثير مرتفعة هاليومين، ليوم الأحد، ها ليوم الأحد درجات الحرارة بتضل، الأحد مطر. طيب إن شاء الله نطلع بالعيد إن شاء الله. إيه لا الأربعاء، الأربعاء الجو كثير حلو، أربعاء وخميس، بس يا حرام أهل اسطنبول ما رح ينبسطوا كثير إن شاء الله. جايتهم عاصفة محذرين منها يوم الأربعاء والخميس. عصير برتقال وين في؟ نعم. هاي خلصت خلطتنا السحرية البسبوسة، حنحطها بالصينية ونحطها بالفرن. وهي هلا انطلقنا إلى المزرعة. درجة الحرارة هلا عم تقول 25، بس مستحيل تكون 25، هي فوق ال 30. هاي السيارة عطتنا 25. لا لا لا، خليه يتغير اول اللون هيك ابرد. هيك. رح نصير ساونا بين ما يشتغل المكيف. لا ساونا شيء، بردت. هي بردت. خي طفيه طفيه خلص، خلينا على الهواء الطبيعي. ورا بيهتم. ابو عبدو وينك؟ هلا هلا، ليكني على طريق الغابة انا، ايه ماشي على مهلي على طريق الغابة. سلام تبع براند. سلام. سيارة تحت الشجرة وفتحت الشبابيك، يعني صار مزرعة طاقة هواء. شمسية. هي كلها طاقة شمسية صباح. هلا بتعطيك هواء. حتى ولو على الضوء بتعطيك هواء. ايه بس مو بنفس القوة. بس طبعا. هاي المزرعة. الأحسن هون. سبحان الذي خلق. المنطقة كلها مشهورة. وبنتي بدها تتدرب ونروح لها مصر جنة. إن شاء الله. نحط لها خطة خمسية، ضمن الخطة الخمسية إن شاء الله نسجلها. بنسجلها. هاي كله تبن الأحسن نحن طالعين. علف لإلهم. علف. هذه الغابة. إنها الغابة. ما شاء الله قمح. هذا قمح؟ ما شاء الله ليك، يعني لا وصار حامل يعني هلا. لا لسه. هي بلا ليك. ما شاء الله. قلنا انتبهوا في غزلان، غزلان في غابة الذئاب. ايه بس زهرة قوية جدا ما شاء الله. لك زي زيتونة. شفتيها؟ ايه أول مرة بشوف. بدي آخذ ماني نرجع ناخذ منه. ما أحلاها ريحتها بالبيت. هي اسمها لاندينا. بحطها كلها. واقف بالكازيه وراها عم يزمر لها يزمر لها يزمر لها انه لك مو هيك مو هيك مو هيك. سيارة كهرباء عم تعبيها بنزين. ويلا. على الفهم. هاي الضيعة اسمها براند البستور. وهذا الطريق احنا لأول مرة نيجي عليه. إيه هذا من هون، هذا. حاسة حالي عم نقطع حواجز. يعني شوف على الحواجز. إصلاحات. طريق جديد، رصيف جديد، كل شيء جديد. عم يظبطوه. عاملين هاي القصة. هاي نزلنا هلا. حطها بالعرباية. احمد سيبها شكلي، حطها بالعرباية يعني ولا شو؟ نسيت البقدونس. ايه منيح منيح والله نسيته. لا وجبت بندورة، قالوا جبت. يلا مشوي بندورة وبصل. عم صور المكان. هاي المزارع هون ما شاء الله تنظيم. ما بعرف هاي شجرة شو هاي؟ تفاح؟ تفاح ولا جارنكي؟ هاي شكلها ما بعرف. ما شاء الله على الترتيب والأناقة ما شاء الله. كل واحد بيساوي بالزوجة المزرعة على كيفه. وهلا وصلنا مشوار والله. هون المخبأ السري. هون المخبأ السري. السلام عليكم. وهي هلا وصلنا إلى المزرعة. شو بدك تاخذي معك؟ مروحة تركبيها على راسك وتمشي فيها؟ في هيك شيء اسمه بعرف هول كابيس. إيه. إيه. والله حلوين. يلا حنبلش. يعني هاي 5. حنبدأ. ابدأ يا سمسم ابدأ. تشتغل. والله كنت بدي اسألك بدنا ناقصك سياخ؟ والله جاي. قد ايه بالله؟ حلوين. كم واحد؟ كم واحد؟ بس كأنهم ظراف يعني. ايه يعني الاثنين هدول الاثنين؟ ايه هاي وهي، لا هاي وهي 15. ايه. كل 6 ب 8. هذا الثوم قلت لهم عم يحطوا بكتهم بزاط. ايه عن جد، لانه لانه شو اسمه سبحان الله. نحن ما بنحب البصل. يعني انا باكله، انا باكل الجهتين ما عندي مانع. لا هلا نحن معودين على البصل بصراحة، ما استسغت الثوم. قال ما في، فؤاد قال لي ما في غير انتم بسوريا بتعملوا ثوم، قلت له لا كل حمص بتعمل ثوم. والله المشكلة بس تتحرك الصورة بقى. احفظوا هدول جماعة الثوم. إيه. أنا سوسو لولو جماعة الثوم. صح؟ طبعا. فادي في كل شيء فيه توم باكله. نحن كل شيء فيه. ايه بس الكباب ما جربته ولا مرة. بجرب. ايه هو بمشي، قال امبارح شلح بوطه وراح على البيت بده يروح مشي. مين؟ قلت له البسه. مين بده يروح مشي؟ فادي قال لي بس عم بتكهرب بدي بده يفرغ طاقة. عم يتكهرب. يا ويلي. ايه هون هلا تلاقيهم كلهم بيمشوا حفيانين هلا، ما شفتي كلهم اشلحوا احذيتهم، قال هي مشان طاقة السلبية. بس ماما كثير صعبة. وين روان توثق؟ هذيك ام التوثيق. ليش حسيته السيخ؟ انت حسيتيه فاتل؟ بالعكس ما ايه وارب هيك ما ظابط. مدري بسويه هيك برجع بسوي ما ظابط. عم بقول ليش ما زبط معي عليه. اهم شيء هون عشان ما يفلت. دائما بس ريحة التوم حلوة. حلوة ريحة الثوم. هذا الطين. هذول الرماد حطوا له الشجرة. هذا ما سمك. سمك؟ شيش ولا شقف؟ لا أنا ما بتوصل معي. شيش ولا شقف؟ هذا يمكن شقف ولا شيش؟ لا نحن نحب الشيش لهيك يمكن شيش. هلا ما بعرف قد ايه قياس المنقل عندهم. زبطوا لنا يشوفوا لنا واحد نقرب نبعد شو. يا صغار. صغار؟ صغار. شايف هذا شلون واقف مو معروف قرعة ابوه شيء كيف. حتى يعني بيناتهم. ايه الله الله يعطيكم العافية. طول مجاجي حافي. الله. ولما الله تلبس الله الدجاجة الله. برجلها الله يعطيكم العافية. كمان ضلوا الله يعطيكم العافية على طول. لك هات هات لهون. ديري بالك ديري بالك دانتي. ما شاء الله. الله الله على الرزق. هلا هدول خلطوهم، بس استنوا شوي، انتوا خلطتوا على ماشي. ام محمد عم يخلطوا الثوم مع البصل. والله انت اللي اعطيتونا. لا انت رحت شلت واجيت. انا والله العظيم ما لا هو خلص خلون على جنب، هلا بنعطيك هدول. كلهم؟ لا هدول بصل ثوم. ايه اسمعني، هدول الاربعة بصل، ماشي؟ هدول الاربعة، ايه هاد وهاد وهاد وهاد. ايوه هدول كيف ثوم. اوه الله الله، روحوا روحوا بعده. هات لنا الجاط اللي نحطيه. شكوا البصل والثوم والبصل والبندوره. كل واحد كباب. اوه حطوا عند الشوب. لا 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 حط خلي اخلص الكبابات ولا تحط هاي بندورة. بس لا تخلطوا لنا الكباب مثل ما قلت لكم، كل شيء تعال محمد تعال عندي. فادي شيل الكباب، حط سكر، حطهم هون. هذول اربع شيلوا لحال. كل شيء لحال. اوعك ايدك. ايوه اوعك ايدك يا زلمة، عم ناكل لا بنحس لا بالثوم ولا لا بنحس مبلا بالبصل. واضحة ما بحس. شو هالحكي؟ يلا هاتولي هاتولي كباب لهون، هاتولي ام النور. هاتوا كباب، هات كباب احمد. هذا هات حبيبي هات. لا لا لا، رجعوا رجعوا رجعوا، روح روح. فلت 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 روح. فلت بسرعة. روح احمد احمد. شكم بسالب. لك زيحوا فلت الصيخ. شكم بسالب. وهات صيخ بايدك اليمين وصيخ بايدك اليسار. لا تجيبيه على الدخان خالي، خليها هونيك بقفى الدخان. ابو عبد خلوا الصياخ شوي قريب لقدام. هذا عشان تفضوا فيها. شيل الكهرباء من تحتي. هذا تبع. ايه فكوا فكوا وشيلوا، اسحبوا اسحبوا لهونيك. اسحب هلا اداك. هاتي. هيك شوف شو استوى، شيله. بدنا نشيل هذول. مين عم يشيل؟ تعال تعال عندي. محمد. وين محمد؟ اعطونا محمد، اعطونا محمد. ما راح يعرف، اعطيني. لا دير بالك. غليانين، ديري بالك غليانين. من هون من طرف بس، كيف بس من طرف. ولسه خلوها مشكوكه لقدام قد ما فيكم لقدام. بس كلها لقدام شكوها يا هون او هون. هاي لحال، هاي بلا، هاي بلا بصل. ام النور بسرعة بدك تكوني. خذ اللي بعدهم ام النور. هات. اعطيني اللي بعده. خذ من راسه، من راسه امسكه، والسياخ الباقية بيشكوها من وشها. خذ محمد. هات. لك يا محمد قوم لهون انت، تعال هون يا محمد. نسوي السياخ. حط السياخ محلهم يا زلمة. بعد استنى ساعة انا وانا حامل السيخ. هات يا محمد. كثير حلو. اعطيني هذا انا اسويه. هذا محترم هيك صار. انا شلته هيك عشان اخليه يستوي منيح منيح. ايه هاتي هاتي. ايه في محل سيخين ثلاثة. بدك بسرعة، بدك. بدك اول تفصل اول. محمد هات سلم. دير بالك ها خليهم. على خذ عنا انت، خذ عنا حطهم انت. ام النور بعدين. هات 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 والله انا. شو انت بدك ساعة وتخلصي؟ لا شو ساعة؟ قومي يا روح. خمس سياخ مع بعضهم. ليندا من الاول انت تدخلي. ما بقدر انا اخذ من ايدها، هي الكبيرة. ايه ما شاء الله انت وياها شو محترمات. خلص يلا اتركوها مسكرة اصلا. عملتوا ثلاث ربطات حرحورة؟ ايه كثير سخنة. ما نسوي سلطة المشاوي هلا نطبقها. خلص هاي ايه. يلا مسحوا الطاولة ماما. بس روح صور لك فيديو. ايه والله بس بدون ما تطلع وجهك. بس لا. ايه زيتك. هذا. سلم يا محمد. والله حلوة هيك القعدة لما انا قدامكم. بس صار في مناقل غير هدول. يلا بكره جايبين. صار جاهز. يلا يلا اللي ما بيلحق حاله. ما بيلحق راحت عليها. مشكلته ها؟ راحت عليه اللي ما بيلحق. صبي سلطة، صبي بسرعة. يلا يلا كله سلطة، كله سلطة وكل لحمة. شو خلص؟ كل سلطة صايرة بالأول. يلا صرنا نباتيين. عرف أهلا فتقدم. صهري بس للظهر هيك. هاي الخبز المقمر المحمرة، هاي كباب والشقف، تسلموا. هاي البصلات. صب الله. يلا وزعوا. انا بعرف انه بيعرف زبط. يقرا ولا ما بده يخبر عبد؟ مين هو؟ لا. مين؟ لا. هات عمر، اعطيني. لا اعطيني مرة ثانية. خلصتي؟ انا شايفتك قمر يا غبي. شايفتك قمر، لذلك عم تعطيك. نعم. ما شاء الله، شو هاد؟ شو هالبزورات هاي عاملين هون؟ خال. مجازر. نفس الشيء يعني انا هيك. متوسع. ولبت لنا. هو لا كثير تقربي. لا. مبين هو. لا لا ايه. عرفت شو؟ لا ما بس. بيستخدموا النساء، شو بك؟ ايه ايه ايه. لا لا ما عنه بدك تلمح عنه بابا، مو تقوله. دائرة. كويس. دائرة، حلو. انا خالته. انا بعرف مين ال imposter. في منه بيلمع. سالي. خالته قالت في منه عم جمع اكبر قدر من المعلومات. عم شوفه كيف عم يطلع هيك، عم في انا هلا بلشت. يلا سالي. حلو. لازم هيك سكر اذاني مثلا. شو حلو؟ إيه. يعني حلو كثير. يعني في منه انواع. دوغلاس. وطعمه حلو. دوغلاس؟ شو دوغلاس يعني؟ والله انا ما بحبه. شو قلتي؟ شو قلتي ام محمد؟ بندورة بندورة. في منه انواع؟ إيه. محمد المحتال. هاي محتالة، هاي محتالة. لا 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 لا، وسالي محتالة. لا خالته، ما تحكوا الكلمة، بس خالته انت محتاجة. ايه وسالي محتالة. وسالم محتال. شو بك؟ بالله لا. لازم نصوت، لازم نخلص. لا. يلا خلصوا. فينا نصوت. محمد. لحظة، لا دوغلاس. دوغلاس خلاص تمام. شو دوغلاس؟ ذهبي. دوغلاس قال. يلا رنيم. زينة. okay رنيم. يلا احمد، احمد شو؟ احمد المشكلة ما اعرفها. ما والله يمكن الكلمة ما انا عارفة. جمع معلومات. محبوب. نعم. محبوب. محبوب. من حلو. مين محبوب؟ من ما النساء. ما من النساء، ايه. لا ده يا لا بلا. حكيت للنساء يعني يعني. مثلا واحد جاي مثلا. ما عليه شو. فكروا فيها لعائلتي. صفي. شو؟ صفي. صفي. صفي انا imposter. بعدين imposter محمد ونور الدين. لا imposter نور. أنا نور المحتال. ليك نور فيها. خلينا نخلص شو فيه صفي؟ جاي. لا فيه بنات، كله بنات، كله بنات. مو هيك. بلا يلا علاء شوف. اللبس بالجسم الانسان. ايه اللبس بجسم الانسان بكل باللبس بالايد. ماشي يلا ماشي. دور ابي. يلا في دور. عدة شغلات. مثل ما الكل زوارة. دوغلاس. نور الدين. زوارة زوارة. بابا بابا يلا ما حدا في ساعة في محتالة سالي. دوري يلا دوري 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 دوري. بلا فزت. ما قلت له محتال انا، بس ما حدا صوت عليه. قلت له صوتنا عليه بس هو ما الخالي بعد عم بفكر من المحتال ونور الدين حكى انه محتال. انا ما حكيت. انواع. ايه لا في انواع. إيه بس هذا خلص يعني مبين انه مو ظابطة. هلا خلص مشوارنا. هاي الجنينة اللي كنا فيها، هون كانوا الأولاد عم يلعبوا مبسوطين. هاي مرجحة وهاي ترامبولين. هون هيك هاي الحديقة اللي كنا فيها. هدول هذا نعنع بلدي، وهي المزارع اللي حوالينا. وهيك انتهت جزدورتنا لليوم. أتمنى تكون نالت إعجابكم، حبيتوا المشوار. تبقوا بخير وبصحة وبعافية جميع. سلام. لا تنسوا تشتركوا بالقناة وتفعلوا زر الجرس حتى يوصلكم كل شي جديد. bye bye. حلوة هون هاي المزرعة، حلوة ما؟ مرتبة. حلو. ايه.